قولوا لي جilbert، ليش بتحب لبنان هالقد؟ شوفوا ليش. مرحبا، معكم جilbert من صفحة Lebanon Heaven. أنا موجود هلا بسد شبروح فريا، في عندي ارتفاع هون 1620 متر، تبعد المنطقة 50 كيلومتر عن بيروت. شايفين كيف المية عم تتفجر من تحت الأرض وراي؟ الله عطينا نعمة، عطينا أجمل بلد بالعالم. المي من هون وعلى هالبحيرة الحلوة. ما في شيء ينحكى. This lake is amazing. هيدا السد بغذي كل منطقة كسروان، ولما يعلى مستوى المي بينزل من هون وبيكمل نزول على نهر الكلب. من شبروح فريا، بحبك يا لبنان يا وطني الغالي، بحبك. سلام لمن يحب السلام، بحبك يا لبنان. منزل فيديو عن المي، عن الانهر، عن الشلالات، عن البحيرات. بيسالوني وين هالمي وعم بتروح؟ ما عندنا مي. انا مثلي مثلكم، ما عندي مي، بشتري مي شرب، بشتري مي للخزان. انا مخصني. كنت سألهم لهم جبال بالشتوية كلها بيكون عليها ثلج، كل هالثلج بدوب وبصب بهالبحيرة.